في هذا الفيديو غنشوفو كيفاش يمكن ليا نكري magasin ديالي جديد في ستوكي باش نبدا نجيري السلعة والبيع والفلوس وما الى ذلك ديالي ديال المحل ديالي في ستوكي. اذا اول ما كن installer l'application ستوكي في التليفون، اول écran عندي هو هذا. باش نكري compte جديد غندير نختار هنا création de compte par email. طبعا يمكن لي نكري ال compte ديالي بالتليفون وغيوصلني في هذه الحالة هذه SMS، ال mot de passe ديالي غيوصلني في ال SMS. هنا غادي نكريي ال compte ديالي بالايميل ونختار mot de passe جديد. هنا كرييت ال compte ديالي، خاصني غير نزيد السمية. ونمرة التليفون. هنا كيخصني نزيد نختار واحد ال PIN بحال ال PIN ديال التليفون، لان ستوكي فيه واحد العدد ديال المعاملات بالفلوس اللي كيبغيو يكون sécurité زايدة، فباش نتاكدوا بانه فعلا مول المحل هو اللي كيدير هذيك l'action اللي كدير هذيك المعاملة بالتليفون ديالو. كان كل مرة كدير شي حاجة اللي عندها علاقة بالمعامله ديال الفلوس كيخصها ال code PIN. غنختار هنا واحد ال code PIN ساهل في هذه الحالة هذه غير باش نجربو، ومن بعد كنكليكي على créer mon votre magasin ونختار السمية ديالي ديال ال magasin. مثلا عندي magasin في المعاريف، غندير نسميه معاريف. magasin جديد انا غندير nouveau catalogue و la devise غنختار الدرهم. هنا ها هو ال magasin ديالي جديد تكريا.